بابا، اسوي لك شاي، قهوة، شي؟ لا بنتي، بالمكتب من الصبح بس اشرب شاي قهوة شاي قهوة، خربت معدتي، ما اقدر اشرب شيء بعد. اوف اوف اوف، ايدي راحة. وسناء ساعديني. هذولا شنو؟ ها؟ هاي مشتري المحل كله. حياتي، انا على مود منو اشتغل غير على مودكم؟ اريد اللي يجي للبيت يخجل ويجي ايده فارغه. صفية، هذا اللي يضرب بسامير بالحكي مو؟ اوي لا يا عيني، هو يحكي بشكل عام. لا لا، انا هيك دا احس. حياتي، دفعت ديون الكرت مالتك، تفضل عيوني، ايش عندي غيرك؟ خيري، تخبل انت، بس مو على اساس ما عندك فلوس؟ شلون دفعت 4,000,750؟ ها، انت شعليك؟ انا حتى لو اقول لك انا ما عندي فلوس حياتي، انا اذا قحت تنزل من عندي فلوس. ايه، حاسب نفسه فد واحد زنقين يعني هو مع هذا. حياتي، عندي إلك مفاجأة، اخذي هاي هديتك، افتحيها شوف تعجبك لو لا. اللي اشتريتها؟ شنو اشتريت لي؟ اريد اعرف. اوي، ايش قد حلو مغلفيها. خيري، هذه يخبل، ايش قد حلو. ايش قد حلو، ايش قد حلو ويلمع. هذا كنز كلش غالي ترى، ها؟ شلون جبته؟ ها، لا عيني، شنو غالي؟ ما يغلى عليك، بس دفعت 5 ملايين. 5 ملايين؟ ولك اثول، انت بايق لك بنك لو بايق لك شيش مدري يجوز محل ذهب شي؟ ها، منين جبت هاي الفلوس كلها؟ 5 ملايين منطيها الهاية، و4,750,000 منطي للبطاقة، وهنا هم تقريبا متسوق بغراض ب 300 و 400 ألف هيجي. قول لي اشو منين جايبين هذني الفلوس؟ ها؟ بابا، شنو هالحكي؟ انا كان عندي فلوس بالبنك وصرفتهن. ها زين. يا نسيبنا طلع زنقين وما عندنا خبر نعمان. كلش تفاجأت أني، ما أعرف شو أقول. رجاء رجاء رجاء، ماكو داعي تشكريني، بوسة تكفي. بعدين نبوس. بس هالهدية كلش غالية، يا ريت لو مشتري لي المحبس اللي شفته كان أحسن من هاي، هذا كلش عاجبني كان. يلا ما يخالف، اشتري لك اياه على المرات الجاية، وعد. أنت أحلى رجال بالعالم، تعال. هي هي انتو، هي ما عندكم غرفة انتو؟ ها؟ نعمان، الله يشيلك يا رجال، صار لنا كم سنة متزوجين ولا مرة اشتريت لي هيجي تليفون بيه الماس. عوف الالماس، حتى تليفون عادي هم ما اشتريت لي. يلا عوف التليفون العادي هم، حتى انت حجارة ما جبت لي ولا اشتريت لي، واسفة عليك. الله يبلاش بلوى بقد نعمان ان شاء الله. تقولي لي كل شيء ما اشتريت لي، باعي هسه اني بسنة 80 اشتريت لي جواريب نايلون هيجي حسب ما اتذكر، وبسنة 90 اشتريت لك بدلة، وبسنة 2000 أنا أتذكر اشتريت لك داخليات. لا تخربط بالحكي نعمان، دير بالك هالليلة تجي على الغرفة، ممنوع تدخلها. إي زين، أنا لعد، وين راح أنام؟ ما أعرف نعمان، إذا تريد تنام وإذا ما تريد لا تنام. صفية، صفية. بابا، احنا هم نروح ننام، انت نام هنا، تصبح على خير. يلا سناء امشي على الغرفة. يا اصلا كلها من وراك يا سرسري.